الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله ومصطفاه. حكاية من نسج الخيال، مستوحاة من إسلامنا الحنيف. يحكى أن ملكا ظالما كان يحكم جزيرة من الجزر، وكان هذا الملك عقيما لا ينجب أولادا، فخشي على ملكه، وعزم على أن يقتل كل صبي يولد من أقربائه حتى لا يجتمع الناس حوله. كان للملك أخت جميلة تزوجت برجل من أهل الجزيرة اسمه يقظان، ثم ولدت صبيا، فخافت عليه من أخيها الملك الظالم، فأرضعته حتى شبع، ووضعته في صندوق، وتركته على ساحل البحر ليأخذه المد إلى جزيرة أخرى. وودعت رضيعها وهي تبكي وتقول: يا رب، لقد خلقت هذا الطفل ورزقته في ظلمات بطني، ورعيته حتى خرج إلى النور، وأنا أسلمه الآن إلى لطفك ورعايتك. حمل المد الصندوق وفيه الطفل حي، حتى أرساه بين أشجار ملتفة على شاطئ جزيرة كثيرة الخيرات، وافرة الثمرات، خالية من الحشرات الضارة والوحوش المفترسة. جاع الطفل وبكى، فلم يجبه أحد، فلما اشتد بكاؤه سمعته ظبية كانت قد فقدت وليدها، فظنت أن الصوت الباكي هو صوته، فتتبعته حتى وصلت إلى الصندوق، وحين رأت الطفل حنت عليه، وأرضعته لبنا سائغا لذيذا، وأخذت تتعهده وتدفع عنه الأذى. حين أتم حي 2 من عمره، كانت أسنانه قد نبتت، وتعلم المشي واستقام جسمه، فكان يخطو خلف الظبية ويأكل من ثمار الأشجار، وكان يقلد صوت أمه الظبية وصوت الحيوانات الأخرى التي يراها في الجزيرة. ولما كان التفكير هبة من الله سبحانه وتعالى للإنسان، فقد بدأ حي يفكر في كل ما يراه. حين بلغ 7 من عمره، نظر إلى الحيوانات حوله فرآها مكسوة الجسم، إما بالوبر أو بالشعر أو الريش أو الصوف، وكان هو عاريا. قطع حي بعض أوراق الشجر العريضة، وجعل بعضا منها أمامه وبعضا خلفه، ثم حزم هذه الأوراق بحزام من الخوص، ولكن هذا الورق ذبل بسرعة، فأخذ يغيره بورق جديد، ثم وجد أنه لو جففه وضفره شرائح لبقي مدة أطول، ففعل ذلك، وكانت هذه الأوراق المضفورة هي ملابس حي التي تكسوه وتحميه من الحر والبرد. لاحظ حي مرة أخرى أن كل الحيوانات تملك أسلحة تدافع بها عن نفسها، فمنها ما له قرنان طويلان، ومنها ما له نابان بارزان، ومنها ما له حوافر أو مخالب أو أشواك، وكان هو بلا سلاح. قطع حي غصنا من أغصان الشجر، واتخذه عصا، وكانت عصاه الأولى خشنة معوجة، فأخذ يسويها، فانكسرت بين يديه، فاختار غصنا آخر أشد صلابة، واتخذ منه عصا متينة. صنع حي كل ذلك بيديه وحدهما، فعرف عندئذ أن يديه أكثر فائدة له من أظلاف الحيوانات وحوافرها وأنيابها. أصبحت الظبية أم حي عجوزا بطيئة الحركة، فكان حي يجمع لها العشب والثمر ويطعمها بيديه. وذات يوم كان يقف بجوارها وهو يحنو عليها، ارتعدت فجأة ارتعادا عنيفا، وسقطت إلى الأرض، ثم سكنت حركتها. انزعج حي وأخذ يناديها بالصوت الذي كان يناديها به، ولكنها لم تتحرك، وظن حي
أن شيئا ما قد أصابها، فأوقف حركة أعضائها فتحسس جسمها، فإذا هو سليم كله: الأذنان والأنف والصدر والظهر والقوائم الأمامية والخلفية. وعرف حي عندئذ أن العضو المصاب عضو لا يمكن رؤيته في داخل جسمها. جلس حي بجوار الظبية يائسا يبكي يوما كاملا، ولم يدر ماذا يفعل، ونظر أمامه فإذا بغرابين يتقاتلان حتى صرع أحدهما الآخر. وعندئذ أخذ الغراب المنتصر يحفر الأرض بمنقاره حتى هيأ حفرة تتسع للغراب القتيل، ثم أخذ يرفع جسم الغراب القتيل حتى واراه في هذه الحفرة. وفهم حي هذا الدرس، فحفر لأمه الظبية حفرة تتسع لها، ثم أودعها فيها. وبعد سنوات قليلة اكتشف حي أشياء لم يكن يعرفها من قبل، فقد أصبح شابا مكسوا بجلود الحيوانات التي عرف كيف يصطادها، وبنى لنفسه من جذوع الشجر وأغصانها كوخا يقيه من الحر والبرد، وألحق بالكوخ مخزنا صغيرا لغذائه حتى لا يخرج للبحث عن الطعام عند كل وجبة، كما أنس بعض الطيور وجعل من بيضها طعاما له، وأنس بعض الخيول الوحشية لكي يركبها ويقطع بها مسافات طويلة بحثا عن الطعام. ذات مساء رأى حي كومة من الأعشاب والجذوع تحترق، وكان منظر النار جميلا في وسط الظلام الدامس، فاقترب من النار وحاول لمسها فلسعته ولفحت وجهه، فمد إليها غصن شجرة فإذا به يشتعل، فجذب الغصن وكوم عليه بعض الأغصان الأخرى، ووضع على الأغصان بعض ما اصطاده من حيوانات الجزيرة، ثم وجد أن اللحم قد أصبح أطيب طعما وأسهل مضغا، وأصبحت ليالي حي في الجزيرة دافئة، إذ كان آمنا في كوخه وطعامه في مخزنه. فبدأ يفكر في وحدته ويتأمل في أمور الكون والكائنات. رأى حوله نباتا وحيوانات وطيورا، ورأى أن النبات يتغذى وينمو مثل الحيوانات والطيور، ولكن الحيوانات تتنقل والطيور تطير وتحلق. ثم رأى حوله تلالا وأحجارا، أشياء لا تنمو ولا تتغذى ولا تتحرك أو تطير. ثم اهتدى ذهنه إلى تقسيم الكائنات إلى 3 أنواع، وإن لم يطلق على كل نوع منها اسما: نوع يتغذى وينمو ولكنه لا يتحرك أو يطير، وذلك هو النبات، ونوع جامد ساكن لا يتحرك ولا يتغذى ولا ينمو، وذلك هو الجماد. ورأى نفسه يختلف عن هؤلاء جميعا. ذات ليلة سأل حي نفسه: من أوجد هذه الكائنات كلها؟ إن هذه الكائنات كلها لا تستطيع أن تجد نفسها في هذه الحياة، فهي كلها تعيش زمنا يطول أو يقصر، ثم تموت لتحل محلها كائنات أخرى. وهناك أشياء يتكرر ظهورها كل ليلة أو كل صباح، مثل القمر والشمس والنجوم، ولكنها أيضا تختفي في وقت معلوم. لقد فطن حي إلى أن لهذا الكون خالقا قد رتبه وأحسن ترتيبه. إن كل الكائنات يصيبها المرض والداء، فالأشجار تذوي وتتساقط، والحيوانات تمرض وتموت، والشمس يحجبها السحاب أحيانا، والقمر يصغر ويختفي، والنجوم تهوي على هيئة شهب محترقة أو تغوص في الغيوم.
كل هذه الكائنات ناقصة، فلا بد أن خالقها هو الكامل، وكل هذه الكائنات متغيرة، فلا بد أن خالقها هو الثابت الأزلي. لقد اهتدى حي بعقله وحده إلى معنى قوله تعالى: كل شيء هالك إلا وجهه. كانت حياة حي تمضي سعيدة هادئة، يقضي معظم وقته في التأمل، ولا يغادر كوخه إلا مرة في الأسبوع للبحث عن طعام يختزنه في مخزنه الصغير. ولما بلغ 50 سنة التقى بإنسان آخر يدعى أبسالا، ولأبسال قصة، فقد كان رجلا صالحا متعبدا يعيش في إحدى الجزر القريبة المأهولة بالبشر، وقد سمع عن الجزيرة التي يعيش عليها حي، ولكنه لم يكن يعلم بوجود حي عليها. وكان من المعلوم أنها جزيرة مهجورة ذات أرض خصبة طيبة الهواء خالية من الوحوش المفترسة، فاستقر رأي أبسال على أن يهاجر إليها ويقضي فيها بقية عمره وحيدا فريدا لكي يعبد الله. استأجر أبسال مركبا حمله إلى الجزيرة، فعاش عليها زمنا يأكل من ثمراتها وينصرف إلى العبادة والصلاة. وعندما التقى الرجلان ظن أبسال أن حي بن يقظان مثله، رجل اعتزل الحياة لكي يعبد الله، أما حي فقد دهش حين رآه يصلي لله ويتمتم بكلام غير مفهوم، فأخذ يدور حوله. حاول أبسال أن يحدث حي بن يقظان بكل لغة يعرفها، ولكن دون جدوى، فظلا يعيشان على الجزيرة زمنا حتى استطاع حي أن يتعلم من أبسال بعضا من لغته، إذ كان يشير إلى الأشياء ثم ينطق بأسمائها، فينطقها حي بعده: هذه شجرة، وهذا طائر، وذلك نهير أو غدير، وتلك سحابة، حتى عرف حي أسماء الأشياء جميعها. ثم بدأ أبسال بعد ذلك يحدثه، فيفهم حي منه ما يقول، ويلتقط كلمات جديدة كل يوم. وعرف أبسال من حي قصته، ثم تعلم حي من أبسال الفرائض كما وردت في الشريعة السماوية، فكانا يصليان معا. وازدادت محبة أبسال لحي بن يقظان حين وجده قد عرف بعقله وحده أن الله سبحانه وتعالى هو خالق كل شيء. وازدادت محبة حي لأبسال حين تعلم منه اللغة وفرائض الدين. واتفق الصديقان على أن يذهب حي مع أبسال إلى جزيرته الأولى ليلتقي بالناس. وذهب الصديقان إلى جزيرة أبسال، فسمع الناس قصة حي بن يقظان، وعرفوا كيف اهتدى بفطرته إلى الإيمان بالله، فلم يملكوا إلا أن يقولوا: سبحان الله، جلت قدرته، إن العقل هو أعظم النعم التي وهبه الله للإنسان.